واش راكم ياما؟ كي راكم زيناتي؟ ان شاء الله يا ربي ديما بخير وناشطين وماشطين ومهنيين ومغنيين، وربي نفرج عليكم من واسع ان شاء الله يا رب العالمين. وديما ياما ديما شعارنا في القناة وشنو هو؟ نوضي تجي بنتي، نوضي يا اختي، لا للحزن، لا للشقاء، لا غير للفرح ان شاء الله يا رب العالمين. نوضي تجي بنتي، نوضي تجي خيتي، ونوضي تجي ميمتي. رب الخير لا ياتينا الا بالخير. وتبات نار ياما، تبات نار نار، شفتي نار وتصبح رماد، ولعله خير ولا سوف يعطيك ربك فترضى. المهم حبة قلبي يا اختي، يا اختي قال لك على هذه الفرحة كاع واش جوزتو؟ واش جبتو؟ جبتو الباك، جبتو la licence، هذا غير BEM، هذا غير BEM. والناس دايرة كاع هذا الزهو، ودايره كاع الزعاصيع، ودايره كاع الطرطايقات، ودايره كاع السهرات، ودايره كاع كما قال لك طوموبيلات رايحين جايين، والدراري زاهيين. قال لك علاه زاهيين كاع هاك؟ حوجي انا حوجي حسبتهم حتى في الزهوه يا اختي، وخلوا الدراري يزهاو يا اختي عام كامل، يا اختي عام كامل مساكن هما يتجبدوا يا اختي. انت عم بالك جاك وقيله جاك ال BEM ساهل، الحفيظه جاتك ساهله تاع ال BEM. روحي شوفي ال sciences قبل ما تهضري، كما قال لك شلي فمك قبل ما تهضري على الناس، وغايره من فرح الناس، وحاسده الناس على فرحتهم، حاسده تلميذ مسكين باش يضحك وباش يلعب وباش يزهى وباش يدير ال fumigène وباش، يا اختي خليهم ياك مسكين عام كامل هو ينوض من الرقاد، نوض تحفظ، يجي ياكل نوض تحفظ، يجي نايض نوض تحفظ، يجي خارج برا نوض تحفظ. يا اختي خلوهم يزاو يا اختي، من حقه مسكين يا اختي. عام كامل هو يجبد، عام كامل هو نوض تحفظ، يرقد بنوض تحفظ، وينوض بنوض تحفظ يا اختي، وياكل بنوض تحفظ، يا اختي خلوهم ساكن على هذا الحاسد عندكم. افرحوا افرحوا يا اختي، طول العام مساكن وانتم تجروا، طول العام مساكن وانتم تحفظوا، هذه جغرافيا، هذه تاريخ، هذا علوم، هذا maths يا اختي، هذا تربيه اسلامية، هذا تربيه ذيك، هذا يا اختي. خلوهم ساكن يديفوليو، خلوهم يخرجوا هذاك يا اختي ويك الفرح هذا، لا تحزوا الانسان حتى على فرحته. حوجي هاد العباد. المهم وحده يا البنات وخياتي قالت لي ام سامي راكي دايرة نظام الطيبات، انا خيتك والله لا طيبت لهم يحزنون. انا عشوائية يا حبيبتي، تعجبني الماكلة ناكل، تعجبني الماكلة ونقيقيه وطيبة زين وكاع يا اختي ناكل. عندك نحيت غير الفارينه، ما نكذبش على بنتي، نحيت غير الفارينه من الاول، انا نحيتها، اللي يعرفوني يقولوا لكم من بكري قبل هذا النظام الطيبات يا حسراه. كانت ام سامي طيب بالقمح ونطيب بالشعير، فهمتوني، والماكله الصحية الله الله من بكري. عندكم واش نقص دوكايا؟ الدجاج، صح، الدجاج والبيض بديت ما ناكلهمش بزاف، بديت ما ناكلهمش لانه خفت منهم، ماشي لانه دوكا دجاج العرب ولا دجاج ولا بيض العرب ناكل، نطيب بهم وناكلهم، بصح كنت هذوك تاع l'électricité الحق هذاك نقصت منه، نقصت، ماشي ما نطيبش كاع، لا لا نقصت حبيبه قلبي. بصح تقولي لي ام سامي نظام الطيبات وبطاطي وبطاطا، لا لا حبيبتي انا عشوائية يا اختي، ما عندي نظام، ما عندي والو. انا ناكل الحاجة الشابة ناكلها، الحاجة البنينه ناكلها، الحاجة الطيبة ناكلها، الحاجة المقيقيه الله الله الطيبة مجمره ناكل يا اختي. الماكلة ما لقينا منها غير الخير. كاش حاجة تستو الماكلة يا ودي، بنادم هو اللي ضرك، بنادم هو اللي يخسر لك. تاكلي ب stress تنضري، تاكلي بالقنطه تنضري، تاكلي بالزعاف تنضري. هذه هي حبيبه قلبي. المهم حبيبه قلبي، هنا حبيبه قلبي هاد الجبيبات شابين عجبوني، جاني شديت وعابر جبتها، قماشهم حنين، قماشهم هذاك المشيق اذا ما يشرب ما يحول ما يزول. حبيبه قلبي هايل. خطرات حبيبه قلبي تبغي حاجة مستورة وما تلقايش، شوفي هذه عليا، هادو الجبيبات تديهم وعليا، شوفوا les couleurs الشابين اللي فيهم ما شاء الله. شوفوا راهم عند عابر، وتلقاو الرقم تاعهم، تلقاوه في اول تعليق مثبت، تلقاو الرقم اللي باش تتصلوا العابر. وشكرا شكرا بزاف اتصلوا بعابر، ربي يحفظكم، وعيطوا لها وداو من عندها الجبات اللي كنت لابستها بزاف عجبتكم وديتوها كامل، ربي يحفظكم ان شاء الله وتلبسوها بالصحة والعافية ان شاء الله يا رب العالمين. المهم حبيبه قلبي قلت لكم يا اختي، وشتو السينما اللي راهي صاريه، شتو السينما والكارثه اللي راهي صاريه، ذاك الانسان اللي بنته 8 سنين يا عجبه، بنته 8 سنين ما خلى فيها مبقى قدام في العالمية، قدام اللي يسوى واللي ما يسواش. يا حبجي وقت لحقنا ليه على الدراهم الانسان يدير كلش. على الدراهم. يا حوجي الانسان، سمحوا لي سمحوا لي، الفرق بين الانسان والحيوان هو العقل، هو العقل، هذا هو الفرق بيننا وبين الحيوان، العقل. اذا كان ربي عطاك العقل باه تخمم كيفاه مسكينه بنتك دوكا كيفاه تعيش. الانسان اللي ما يسترش على وليداته، شوفوا الاب والام ستر وغطى على اولادهم. الطفل، انا نعرف ناس بناتهم كبار وغلطوا وستروا عليهم، وذوك البنات تزوجوا وراهم بديورهم وبوليداتهم، وراهم ما شاء الله تبقات لهم غير ذكرى بعيده، يا حسرة كي كنت صغيرة وغلطت الغلطة وفات الحال في حاله. alors ما بالك طفله تاع 8 سنين، 8 سنين راهي طفله، طفله مازالت طفله. يا ناس يا ناس اللي ما تفرقوش بين الطفلة والبالغة راهي طفله، 8 سنين راهي طفله، فهمتوا؟ اذا ما صابتش الحنانه في باباها وفي امها وفي وين تصيب؟ ولا ما يسترش عليها باباها ولا ما يسترش على اخطائها، راهو ذري حاشاكم يديرها تحته ويقول لك ما تهضريش لصاحبي وما تهضريش للناس وما تستري عليه، ما تفضحيش. هذا حاشاك يدير تحته pipi فقط، لكن ما تفضحيش بين صحابه وكاع، يقول لك ما تقوليش للناس. ما بالك باللي انسان واعي كبير كما قال لك شارف خارف يهدر على بنته 8 سنين، او شتا دارت ويضبح وها حي دارت. عباك باللي خرجنا الضمانة يا البنات وخياتي. الله يجعل الخير، الله يجعل الخير في هذا المجتمع اللي انا فيه، فهمتوا؟ الله يجعل الخير ان شاء الله يا ربي. بدا الذري مسكين ما يسيبش. انا عجبوني، شكون اللي عجبوني؟ قولوا شكون اللي عجبوني؟ عجبوني غير هذوك اللي سن الاباء راهم عاجبيني ما شاء الله، الله يحفظهم. الاباء مع بناتهم، شفتوا الاباء مع بناتهم كنا يجيبوا ال BEM، يعنق بنته، يرفد بنته، زاهي بنته، فرح بنته، يقول بنتي ما جبتيهش راني هنا، معليش تعاودوا بنتي وتجيبوا. انا هذا هو الفارق، هذا هو الانسان اللي يحوس على وليداته، فهمت؟ دائما نقول لكم بالحب، الحب، la famille، la famille هي الاول تاع الذري. قادرة ديري من ذاك الذري ديري انسان سوي، انسان عاقل، انسان مليح، انسان يخدم المجتمع، وانسان يعيش في حياته مليح. وقادرة انتم الاباء ديروا من ذاك الذري مسكين منبوذ في المجتمع، ديروه كاره المجتمع، ديروه مسكين طول حياته هو يعاني، وهو يعاني على جالكم، فهمتوني؟ هذه هي حبة قلبي. قال لك ظلم الاباء تبقى حتى للممات، فهمتوني؟ إذا الابن ولا الطفلة اللي تنظلم من مواليها ولا تنظلم من يماها ولا من باباها تبقى لها عقده طول حياتها، طول حياتها تكبر وتجيب الذراري وتبقى دائما هذيك العقدة مسيطرة عليها. لهذا احسنوا، احسنوا الى ابنائكم، احسنوا الى بناتكم، فهمتوني؟ هذوك امانه ربي طاها لكم. انا ما حبيت قلبي هنايا كيما شفتوا جبت شوية تاع انا دوك راني نطيب غير بالفلفل الاسود والملح والعكري قولوا لي عليها القزبر المرحي وفقط، مانيش نكثر هذوك التوابل حبيبه قلبي لاني ما عندهمش لازمه. المهم هنايا شوفوا درت البطاطا تاعي تغلي، تقلى، ما تقليهاش بزاف، تقليها غير بشوية زيت هكذا، تحمسيها كما حنا نقولوا، وتقلي شوية باذنجان ثاني تحمسيها، ونحك من بعد في ذاك الزيت نحكموا الطرشي وقرن حار ثاني. اني هنا شوفوا حمستها في شوية زيت، على بالي بالبطاطا لصقوا كاع لكن معليش تجي بنينه. وضحكني ثاني قلت لكم الطرشي بعد ما تقليه اضيفي عليه الثوم مرحي، ها راه وين شوفوا، ها شفتوا وين حطيتو الثوم المرحي. وما ديكا كي ثاني كي تقلي ذاك الثوم ها وينه ويطلق الريحة نتاعو الله الله، تضيفي عليه طوماطيش المحكوكه او الطوماطيش المسكرفجه كما حنا نقولوا هكذا. انا دوك الحبيبات تاع الطوماطيش cerises كانوا باقيين اللي درتهم خير ما نرميهم. المهم حبيت قلبي هكذا وتخلطي مليح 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 يا اختي كما قال لك يا اختي. اش تنقول لكم واش تنعاود لكم في ورانا على ذاك يقول لك في ذا الاخر الزمان يخرجوا بزاف ناس، يخرجوا بزاف اللغو يخرج، فهمتوا؟ قليل اللي يشد في عقله، لهذا شدوا في عقولكم. كل الانسان يجي يدير، دائما نقول لكم التصرف الزين لذريه الذرية، ذرية الذرية يقول جدهم هذاك. هنا درت الملح كما شفتوا بعد ما درت الطوماطيش العكري، الطوماطيش شوية اللي عنده طوماط، اللي يحب طوماطيش تاع الباطا يدير شوية ربع فقط، اللي عنده كاتشوب ثاني انا ما عنديش طوماطيش شوية كاتشوب، فلفل اسود وقزبر مرحي، هذو هما حبيبه قلبي هنايا تشوفوا، وتخلطيه مليح. قلت لكم يا البنات وخياتي، الغلطة تاع الانسان الذريت ذريته، يهضروا بك حتى يكبروا وليداتك ويجيبوا ولادهم بحث بالحفيد وكاع، ويقولوا ايه ايا انت اللي جدك دار ديك العفسة ودار ديك العفسه. هكذاك المراة ثاني، ايا ماشي انت اللي كانت يماك دارت ديك العفسة وذيك العفسة باش طلعت وباش دارت وباش عملت. هذه هي حبيبه قلبي. والحاجة الزينه، قال هذا باباه اللي كرموه ذاك النهار اللي قرا وكاع، ثاني تبقى لك ذريت ذريتك. ولا هذا باباه دار تصرف بطولي يا خويا، طفله جات طايحة شدها، هذا تصرف بطولي. جا باباه هذا كان يزرع الشجر، باباه هذا ولا امو هذه، امو كانت تخدم وكانت تروندي ال service للفقراء والمساكين والمحتاجين. هذه امو كان اللي ما عندوش مسكين، امو هذه دار عندها دار زيادة فتحتها المرضى السرطان اللي بعاد. هذا هو الانسان، وهذا هو المجتمع المليح اللي نحوسوا عليه حبيبه قلبي، ماشي مجتمع التبهدايل، ماشي مجتمع الفضايح. هنا بنتي ماري ايلين اليوم يا اختي تخرجت، اليوم التخرج تاع ايلين. شوفوا راحت عطوها في الحفلة، طاولها هذه، طاولها الشهاده، ربي يحفظهم. هذه المدرسة في القرية حاجي، راني شتو راني نوري لكم الشهادة نتاع الاسم تاعهم، ما شاء الله والله نعم الناس، يقربوا الدراري، يعلموهم زين، يعلموهم القران، يعلموهم ما شاء الله، يعني ما شاء الله عجبتني هذه المدرسة، درت فيها ايلين هذا العام وما شاء الله. المهم شوفوا واش كتبوا لهم، كتبوا لهم يعني كما احنا نقولوا شهادة ما شاء الله. شوفوا: لقد اصبحت بطلا مدرسيا حقيقيا، نحن فخورون جدا بك، نادي الخطوة الاولى نحو النجاح. شوفوا نحن فخورون جدا بما تعلمته وكيف كبرت معنا هذا العام، أنت الآن جاهز للانطلاق نحو المدرسة الابتدائية بكل ثقة. ما شاء الله، شوفوا نعمة التعبير، تعبير جيد، يعني تعبير مشجع كما احنا نقولوا، مشجع لوليداتنا بكل ثقة ونجاح. المهم حبيبة قلبي، بنتي تخرجت، العاقبة لبنياتكم ووليداتكم ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي العام الجاي ان شاء الله عام دراسي جيد ان شاء الله يا رب العالمين. وهذا هو، شوفوا المقيله نتاعنا كيف جات بعد ما طابت هذيك la sauce هذيك، درتها ضفت لها غير شوية ماء، زدت غلات شوية ودرت لها البطاطا والباذنجان اللي قليتهم. من بعد حبيت هنا تقدر ديري بيض، انا ما نحملش البيض، كاين ناس ما يحبوش ياكلوا البيض، درت لها غير شوية فرماج وفقط. شوفي لا لحوم لا شحوم لا دجاج لا thon لا، وتجي تغير حبة قلبي مقيله وعليها الكلام. هذه مقيله الغصبانين كما احنا نقولوا، ليه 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 ليه، وتجي تغير. هذه مليحة لبنياتي، لوليداتي اللي داين ديورهم، اللي يقراو، للي مزوفرين كما احنا نقولوا، كانوا بكري les ouvriers، هي في الاصل les ouvriers، لكن من بعد يقولوا الزوافره، احنا نقولوا في الجزائر يقولوا زوافره. المهم جبت لهم هنايا البكبوكه كما شفتوا تاع العيد، كنت مطيب اللي كانت طايبه وكنت دايرتها ال congélateur، جبتها وسخنتها. المولابيتي تعرفوه يا اخي، حكيت لكم عليه، يبغي يشتي البكبوكه والدواره يموت عليها. اذا جبتها كما شفتوا فيها واحدة برك عصبان، وهذا هي المقيله تاعنا جات تغير حبيبه قلبي كما حنا نقولوا، جات ما شاء الله، جات روعه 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 روعه، جات يعني شهيدكم في الجنة ان شاء الله. المهم حبيبه قلبي، اليوم الفيديو تاعنا متنوع، جبدناها من قولي ام سامي ملي جيت تجبدينا يا خيتي، هانا جبدوا منهم باش نوعوا بعضنا بعض، فهمتوا؟ نوروا لبعضنا بعض، فهمتوا؟ دائما نقول لكم يا اختي وليداتكم امانه، امانه في عناقكم. في الاخير جمجمولي جمجمولي، سلام.